これはゴブ B ロジャーだ。 السلام عليكم أحبائي متابعي قناة عالم الأسرار ون بيس. مونكي دي جارب نائب أدميرال سابق، بطل البحرية، والد دراغون، جد لوفي، مربي إيس، ومدرب كل من كوبي وهيريبيب. جاكوار دي ساورو نائب أدميرال سابق، رفيق جارب، أمسك بأوليفيا أم روبن بتهمة البحث عن حجارة البورغليف، ثم أنقذها بعدما تبين له أن غايتها من البحث عن الحجارة كانت فقط لمعرفة التاريخ وتحقيق حلم زوجها. ساورو أنقذ روبن من الباستركول الذي اكتسح أوهارا وتجمد في الأخير على يد أوكيجي. هذان الاثنان هما الوحيدان اللذان من عشيرة دي وينتميان إلى البحرية، وكلاهما كان نائب أدميرال فقط. لماذا؟ سنعرف الجواب على هذا السؤال لكن بعد الانترو، لذا رجاء ابقوا معنا. الانترو هو هدية من صديقي عبد القادر من قناة انمي ديمون. سأترك لكم رابط قناته في قناة الوصف، أتمنى أن تشتركوا في قناتي. قلنا لما جاكوار وجارب من البحرية، ولما كانا نائبا أدميرال فقط رغم أنهما من عشيرة الدي؟ ولا يخفى على الجميع أن أصحاب الدي يمثلون العدو اللدود لحكومة العالم. بخصوص جاكوار دي ساورو، عرفنا من حدث أوليفيا أنه لا يعرف معنى الدي ولا فكرة له عن التاريخ، لذلك تواجده مع البحرية لا يعد شيئا، فالحكومة تستغل قوته وطوله الفارع كونه من عمالقة إلبث. ويمكنكم القول أن هذا الجاكوار هو إنسان ساذج ولا يفقه شيئا، وكان يحسب على أن الحجارة فقط تؤدي إلى مكان أسلحة من شأنها أن تدمر حكومة العالم، ولم يكن يعرف على أن تلك الحجارة تخفي في طياتها أسرار رهيبة جدا عن المملكة المزدهرة، وهذه الأسرار هي الخطيرة جدا على حكومة العالم ولا تريد أن يكشفها العالم ولا تريد أن تفضح أمام العالم. لما أتى ذلك ساورو إلى سينغوكو قال له إن علماء أوهارا لا يريدون قراءة حجارة البورغليف من أجل الأسلحة، وإنما من أجل دراسة التاريخ فقط. صرخ سينغوكو في وجهه وقال له لا تقل للحكومة ما الذي يجب أن تفعله. فعل سينغوكو هذا لأنه يعرف أن أصحاب الدي جد متهورون، وهذا ما حصل بالضبط. فهذا ساورو أصبح متهورا، فلقد ذهب وأخرج أم روبن من السجن وهرب من البحرية، ولقد شاءت الأقدار أن تقذف به الأمواج إلى جزيرة أوهارا حيث يسكن العلماء، والتقى هناك بروبن وهو من تكفل بإنقاذها من الباستركول، لكنه في الأخير تجمد على يد أوكيجي. قصته انتهت صحيح، ولكنه كان شخصية مهمة جدا في القصة. كيف؟ سأقول لكم. لما بالضبط أودا جعل جاكوار دي ساورو من الدي؟ ولما جعله هو من يتكفل بأم روبن؟ ولما جعله يذهب إلى جزيرة أوهارا؟ سأقول لكم السبب. السبب هو أن يبين لك أودا أن هذا الجاكوار لا يعرف القرن الغابر ولا يعرف أي شيء عن الدي، وفقط كان يخدم البحرية عن طوائية وكان ساذج ولا يعرف شيئا. أما بخصوص جارب فالأمر ينعكس تماما، لذلك نجد فقط واحدان من الدي، جارب وهذا الجاكوار دي ساورو. رأينا هذا الساورو كيف انهزم أمام أوكيجي بسهولة رغم أن الأخير كان نائبا أيضا. بمعنى آخر جاكوار دي ساورو قوته لم تكن تصل إلى مستوى أدميرال، لذلك بقي في منصب نائب أدميرال. بخصوص جارب رأيناه كيف كان يلعب ويمزح مع سينغوكو، ينام ويترك دفاعاته أمام الأعداء، يرتدي قناع الكلب أعزكم الله، وبدا وكأنه لا حول ولا قوة له في المارينفورد، لم يستطع حتى مساعدة إيس. ورأينا كيف لامته ضادان على ذلك بقسوة، حتى أن العديد من الفانز باتوا يلومونه ويكرهونه. لكن دعوني أقول لكم شيئا، جارب ليس بذلك الغباء، والله لو تعرفون حقيقته، حلمه وما يطمح إليه ستنصدمون. جارب ليس كجاكوار كما قلت لكم سابقا، فهو يعرف كل شيء عن القرن الغابر رفقة سينغوكو، لكنهما يسيران الحكومة فقط وينتظران الفرصة المناسبة. كيف؟ إذا رجعنا إلى لقاء اللحية البيضاء وشانكس سنجد أن اللحية البيضاء يقول لشانكس روجر، جارب وسينغوكو هؤلاء من القلة الذين يعرفون البحار في تلك الحقبة. أيضا عند نهاية أرك دريسروزا رأينا له كيف كان يسأل سينغوكو عن الدي، لكن هذا الأخير لم يجيبه عن سؤاله لأنه يعرف أن أصحاب الدي جد متهورين. كذلك لما التقى روجر بجارب في السجن وأتمنه على ابنه إيس، ألم تتساءلوا ولو للحظة كيف كان روجر يريد إخبار اللحية البيضاء عن الوان بيس مع أنه ليس من الدي؟
فكيف لا يخبر غارب الذي من الدي؟ اللحية البيضاء الذي لا ينتمي إلى عشيرة الدي سأل روجر عن الدي، فكيف لا يسأله غارب والذي هو من الدي؟ على العموم غارب يعرف أصله ويعرف القرن الغابر. قوة غارب أسطورية، فهو كان يقارع روجر واللحية البيضاء، وتسميته ببطل البحرية لم تأتي من فراغ. لذلك غارب له من القوة ما يجعله أن يكون أدميرال أسطول وليس فقط أدميرال. لكن غارب كان دائما يرفض الارتقاء لمنصب الأدميرال. أتعرفون لما؟ لأنه لو ارتقى سيصبح متصلا بالجوروسي مباشرة، ولقد رأينا كيف كان الجوروسي يعاملون أكاينو. غارب يريد أن يبقى حرا يفعل كل ما يريد وكيفما يريد، لكن دون لفت انتباه الحكومة. لذلك بقي نائبا لسينغوكو. سينغوكو صديقه ويعرف كل شيء عنه ويتستر عنه. كيف؟ سينغوكو مثلا كان يعرف أن لوفي ودراغون هما من عائلة غارب، ولكنه تستر على الأمر، ولقد اضطر لقول ذلك في المارينفورد لأن غارب وجد أن الأمر لم يعد يقبل التستر أكثر. أوكيجي وساورو كانا تلميذين عند زيفر، وبعدما استقال زيفر أصبح تحت تصرف غارب. لنقل أصبح مثل هينيميب وكوبي. أقصد أن أوكيجي وساورو أصبح يحترمان غارب، وأصبح غارب قدوة لهما، ولا أقصد أن غارب هو من دربهما، فمن دربهما كان زيفر مثل ما درب كيزارو والآخرون. لذلك أوكيجي الآن هو يتجسس عند تيج ويعرف كل ما يرمي له قدوته غارب. تتذكرون عندما قال أوكيجي لسموكر أنه الآن أصبح يعرف البحرية أكثر وأحسن عندما تركها، وذلك لأنه ارتبط بغارب الذي استقاله والآخر. ألم تتساءلوا ولو لفترة لماذا استقال غارب وسينغوكو في آن واحد؟ أليس هذا مثيرا للاهتمام؟ ما علينا من هذا، ولابد أنه حكى له كل شيء، وأوكيجي الآن يساعد قدوته غارب. غارب لم يرد للوفي أن يصبح قرصانا، لأن القرصان يكون معلوما عند الحكومة، وكونه من الدي فالحكومة ستقضي عليه بتهمة القرصنة مثل ما فعلوا مع إيس ومعي أنا، أقصد مع روجر. وأما إن كان مع البحرية فشيء آخر، وهذا ما جعل غارب لا ينقم على دراغون، لأنه أول شيء يواجه الحكومة، وثاني شيء هو ليس قرصانا عاديا يتبعه صائد القراصنة. وهذا يبين أن نية غارب هي إسقاط الحكومة. غارب يريد أفراد أسرته وأصحابه ينضمون للبحرية لكي يتقوى بهم، وبعدما يصبح مثلا أوكيجي، لوفي، إيس أدميرالات تصبح لهم السلطة على المارين وينقلبون على حكومة العالم. غارب حاول سابقا بضم دراغون، لكن هذا الأخير لم يتحمل فكرة تواجده في البحرية وانقلب مباشرة، لأنه لم يتقبل فكرة المشروع البعيد المدى. صحيح أن دراغون عنده مشروع بعيد المدى، ولكن دراغون الآن يعمل بحريته، ليس كغارب الذي يعمل بقوانين وبشروط من البحرية. ولقد رأينا أن غارب كان مقيد بالشروط عندما كان في المارينفورد، فكان حكم عليه بأن لا يتحرك وأن لا يشترك في الحرب، رغم أنه يرى أمام عينه إيس يعدم، ولم يتحرك لأنه كان مقيد بالشروط والقوانين، وأي شيء يقوم به ضد الحكومة فسيكشف كل أموره وسيكشف كل ما بناه لمدة أزيد من 20 سنة. أما بخصوص دراغون فهو بنى مشروع بعيد المدى، ولكنه يعمل بحرية، بعيد كل البعد عن التقيد بالقوانين والشروط. يعني غارب أي شيء يريد أن يفعله يجب أن يراعي للحكومة، أما دراغون لا يراعي لأحد، يأتيهم مباشرة، يهاجم مباشرة. لذلك يحسبونه على أنه أخطر رجل في العالم، لأنه يواجه الحكومة مباشرة، عكس غارب الذي نقول على أنه يعمل ولكن بتحفظ، يعمل بذكاء. الأمر تكرر مع لوفي وإيس اللذين اختارا القرصنة على البحرية. كما أن سينغوكو أراد أن يكون أوكيجي أدميرالا للأسطول، لكن كان لأكاينو رأيا آخر، وهذا يدعم أن سينغوكو أيضا مع غارب ويخططون لنفس الأمر. في ظل كل هذه العراقل غارب أصبح أمله بتحقيق مطمحه الآن أصبح بكوبي، سموكر وهينيميب بقيادة أدميرال الأسطول فوجيتورا. كيف؟ أنا تحدثت عن هذا الأمر في نظرية عن الأدميرالات المستقبليين، شاهدوا نظرية سأتركها لكم في آخر الفيديو. غارب في معركة المارينفورد كان سيدمر كل ما بناه، وذلك لما أراد أن يقتل أكاينو، لكن بحنكة سينغوكو استطاع هذا الأخير أن يمسكه في اللحظة المناسبة. فلو أن غارب قتل أكاينو فسيكتشف كل شيء، حتى أن غارب كان يقول لسينغوكو أمسكني أرجوك أمسكني، وإذا تركتني فإنني سأقوم بشيء خطير جدا، ألا وهو قتل أكاينو، وأيضا بالكشف عن كل مؤامراته وكل خططه السابقة، لأنه يعرف أن سينغوكو يعرف كل ما بناه. لذلك يقول لسينغوكو أرجوك أمسكني. غارب لم يمسك بلوفي في الواتر 7، بل دردش معه وحكى له عن والده دراغون، وسينغوكو قال له يا أيها الأحمق، قالها له في الدندموشي، يا أيها الأحمق
هل تريد أن تفضحنا مع الجروسي؟ فرجع غارب وهاجم لوفي بالقذائف. لوفي قال له: جدي ألم تقل أنك لن تمسكنا؟ فقال له غارب: لقد تغيرت بعض الأمور، يقصد بذلك تواجد أوكيجي معه في السفينة. ويقول غارب للوفي: سأغرقكم كلكم هنا. أوكيجي كان يعرف الأمر وفعل وكأنه لا يعرف شيئا وخلد للنوم. خلاصة الأمر، غارب ليس تابعا للحكومة وإنما هو أخطر عدو لها، وأنا أعتبره أكثر خطر حتى من دراغون. فدراغون الكل يعرف خطورته ويتأهبون له، لكن ماذا عن العدو الداخلي؟ غارب هو المسؤول عن إلحاق كوما بالتشيبوكاي لأنه من دراغون، وذلك بموافقة صديقه سينغوكو بطبيعة الحال. فسينغوكو حينها كان أدميرالا للأسطول، مطمحه هو الانقلاب على حكومة العالم بعدما يضمن أن الأدميرالات معه وليس ضده. وبكوبي، هيريميب، سموكر وبوشيتورا سيحصل على مطمحه وسينقلب على الحكومة. رأينا كيف كان سينغوكو يحث على عدم تخلي فوجيتورا على منصب الأدميرال، ورأينا صداقة فوجيتورا وسموكر، وأيضا صداقة سموكر وأوكيجي، وأيضا صداقة كل من فوجيتورا وكوبي، وأيضا كوبي وهيريميب، الصداقة المتينة. ورأينا أن فوجيتورا وسموكر وكوبي وهيريميب الأربعة كان يطاردان لوفي، ولكنهما في نفس الوقت كأصدقاء له. لا ننسى أوكيجي الجاسوس عند تيتش، فهذا أيضا هو خطير جدا بالنسبة لغارب الذي يتجسس تقريبا عن أخطر شخص في القراصنة. قبل أن أختم النظرية، أود التطرق إلى آخر ما جاء في تصريح أودا. سئل أودا عن الشخصيات التي كان يريد إظهار معلومات عنها لكنه لم يسعفه الوقت لذلك. أجاب أودا وقال: هناك وسيلة مفيدة تدعى قصص أغلفة الفصول، وأنا على أي حال أريد أن أستغلها لرسم ما تبقى من الشخصيات وأريد إظهار معلومات عنهم، وسيكون مثيرا لو ركزت على الشخصيات البحرية. وأستطيع أن أظهر قصة عظيمة عن غارب، وأود أن أرسم شيئا عن علاقاته وأحاديثه مع كل من أكاينو، أوكيجي، سموكر، هينا وكوبي الذين انضموا للبحرية واحدا تلو الآخر، وأيضا أحاديثه وعلاقته بسايبربول وروجر. وسيكون من المثير أن ركزت على الجيش الثوري وبالتحديد دراغون. لماذا يريدون فعل الثورة؟ وما اعتقادهم؟ كيف تقابلوا؟ القصة حول ولادة لوفي ستكون مثيرة. واحدة من كل هذه القصص ستكون فعلية، أي ستكون في قادم الأيام في أغلفة الفصول. القصص يقصد بها قصص غارب، دراغون أو ولادة لوفي. التصريح طبعا منقول من كتاب لوج 28 للمانجا ون بيس، وهو آخر ما صرح به أودا. سبب ذكري لهذا التصريح والقصص التي تحدث عنها وكان يريد رسمها، وأبرزها غارب. لماذا غارب؟ ولما أردف قصته بقصة دراغون ثم ولادة لوفي؟ وأيضا لما تحدث عن علاقته بأكاينو، أوكيجي، سموكر، هينا وكوبي، وعلاقته بروجر وسايفربول؟ أليس غريبا وكأن أودا يلمح إلى ارتباط غارب بدراغون، بمعنى دراغون العدو الخارجي لحكومة العالم وغارب العدو الداخلي؟ كلام وعلاقة غارب بكل الفئات البحرية تعد سيفا ذو حدين لغارب، فهو يأخذ المعلومات والخطط، لكن في نفس الوقت يجب أن يكون حذرا من ألا يكتشف. لذلك لا نرى غارب يتحدث عن دراغون بسخط مثل ما يفعل مع لوفي القرصان، بمعنى عائلة المونكي دي ستكون سبب دمار حكومة العالم. غارب من الداخل ودراغون من الخارج، ولوفي هو من سيسدد الضربة القاضية للحكومة. القناع الذي يرتديه ذلك الغارب ما هو إلا تمثيلية منه، يعني أنا أرتدي قناع الكلب، يعني أنا أمثل وفاء بالنسبة لحكومة العالم، وهذا خير دليل على أن ذلك الغارب سينقلب عليهم في آخر هذا المسلسل، وسيكون هذا مع الأدميرالات الذين سيكونون بجانبه، وأيضا مع لوفي الذي سيكون وراءه أسطول كبير من القراصنة، وأيضا مونكي دي دراغون الذي لديه جيش قوي جدا. وأيضا رأينا دراغون كيف قال قولة رائعة جدا عندما رأى مكافأة لوفي. قال: إذا اخترت أن تكون قرصانا، بمعنى الوالد غارب اختار البحرية أن يضربها من الداخل، وأنا اخترت الجيش الثوري حتى أضرب الحكومة، وأنت اخترت أن تكون قرصانا لكي تخربها على الحكومة. بمعنى أن عائلة المونكي دي ستكون أخطر عائلة تواجهها حكومة العالم، وهذا أيضا يفتح لنا المجال لنظريات أخرى عن عائلة المونكي دي، وأعتقد هذه العائلة كانت لها مكانة كبيرة في المملكة المزدهرة. إلى هنا تنتهي هذه النظرية، أتمنى أن تعجبكم، وأيضا أشكركم على طيب المشاهدة. لا تنسوا دعمنا باللايك، السبسكرايب والشير وتفعيل الجرس. جانا منا.